أرحب بكم من جديد أصدقائي. أتمنى أن يكون هذا الدرس أيضا مهم لكم. سوف نتعلم كيف إذا كان لدينا ملف إكسل، لنفترض هذا ملف إكسل اسمه واحد، لديه 3 أوراق، الورقة A، الورقة B، الورقة C. بهذه الأسطر البرمجية القليلة استطعنا أن نفصل محتويات الورقة A، محتويات الورقة C، أن نصنع منها ملف إكسل منفصل باسم C. وهنا تم إنشاء ملف إكسل جديد باسم B، وأخذنا فقط محتويات الورقة B التي كانت موجودة عندنا في الأساس، وفصلنا محتويات الورقة A في ملف إكسل. فإذا هنا في نفس مكان وجود الملف الأساسي تم إنشاء 3 ملفات إكسل منفصلة لها فقط محتويات الورقة A، وهنا محتويات الورقة B، وهنا محتويات الورقة C. هذه الأسطر البرمجية إذا أردنا أن نشرحها بشكل سريع تقول أننا أولا للمتغير يأخذ نفس المسار الموجود فيه الملف الذي نعمل عليه أو الذي يحتوي هذه الأسطر البرمجية. ثم السطر التالي هو الحلقة التي تقول كل الأوراق الموجودة في هذه الورقة، نقوم بعملية نسخ لها، وثم بعملية تحديد الخلايا لها، وأخذ قيمها، وأخذ تنسيقاتها، وحفظها باسم. ما هو الاسم؟ نفس المسار على حسب المتغير الذي تم ذكره سابقا، بإضافة اسم الملف الإكسل الذي نحن الآن نقف عليه على أساس الحلقة. ثم نقول إغلاق هذا الملف الذي طلبنا حفظ باسمه، إغلاق هذا الملف بدون حفظ لأننا أوتوماتيكيا طلبنا حفظ باسم، وتعود الحلقة وتأخذ الورقة الثانية والثالثة وتنتهي البرمجة. لننتقل إلى الملف الذي يوضح هذه الخطوات. هذا هو الملف، وهذه هي الأسطر البرمجية. إذا طلبنا تنفيذ لهذا الملف نعود ونجرب هذه الأسطر البرمجية. في هذا القسم نحن الآن نقف في مكان تواجد الملف التجريبي. الآن سوف نلاحظ إنشاء 3 ملفات إكسل. هذا هو الملف التجريبي الذي يحتوي 3 أوراق للA والB والC، وهذه هي الأسطر. عندما نطلب التنفيذ نلاحظ تم تحديد الورقة الأولى، والآن سوف تم إنشاء الملف لكن سوف يغلق بدون حفظ. والآن يتم إنشاء الملف الثاني، لا يتم تغيير الاسم، الآن يتم تغيير اسمه. تم تغيير الاسم نلاحظ هنا، وتم إغلاقه بدون حفظ. بقي لدينا الورقة الثالثة، وحصلنا على ما نحن نطلبه من هذه الأسطر البرمجية. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة، بأمان الله.